غرامة ممكن توصل لمليون جنيه. ده يا جماعة والله اللي منصوص عليه في القانون. أهلا بيكم. لو حضرتك من هواة تربية الحيوانات الخطرة زي الكلاب أو أي حيوانات خطرة أخرى، الفيديو ده لازم تشوفه للنهاية. أول أمس 19 مايو 2025 صدرت اللائحة التنفيذية الجديدة لقانون حيازة الحيوانات الخطرة والكلاب، اللي صدر أصلا في 2023 برقم 29 لسنة 2023. واللائحة دي بتحدد بوضوح قواعد تنظيم تربية الحيوانات الخطرة والكلاب. تابع معايا عشان تعرف كل التفاصيل المهمة اللي لازم تكون على دراية بيها. اللائحة التنفيذية اللي صدر بيها قرار من رئيس مجلس الوزراء بخصوص القانون ده بتوضح بالتفصيل شروط الترخيص لحيازة الحيوانات الخطرة والكلاب وطرق الحيازة والضوابط وكمان العقوبات وكيفية تطبيقها. يعني القانون مع اللائحة التنفيذية أصبحوا مع بعض منظومة قانونية متكاملة، الهدف الأساسي منها حماية الناس من أي خطورة مرتبطة بالموضوع ده. وفي الأول خلونا نعرف السبب ورا صدور القانون دوت. القانون ده صدر بسبب تزايد عدد الحوادث اللي فيها حيوانات، وخصوصا الكلاب الخطرة اللي بتهاجم الناس أو بتسبب أذى سواء للأطفال أو الكبار أو حتى بتخرج عن السيطرة في بعض الأحيان. وقرار الحكومة بإصدار اللائحة التنفيذية وضع قواعد واضحة تحمي الناس وتمنع أي أذى، وفي نفس الوقت تحافظ على حق الناس في تربية الحيوانات المسموح بيها بشكل مسؤول وبدون إضرار بالغير. الحيوانات الخطرة عرفها القانون ولائحته التنفيذية إنها الحيوانات اللي ممكن تسبب ضرر جسدي أو نفسي للإنسان، ومن ضمنها أنواع الكلاب الخطرة زي البيت بول والروتوايلر والديبرمان وهاسكي وغيرها، بالإضافة لحيوانات برية زي الأسود والنمور، القرود، الزواحف زي التماسيح والتعابين السامة، والحيات بأنواعها، والحشرات السامة زي العقارب وغيرهم موجودة في جدول مرفق بهذا القانون. وبصدور القانون ده أصبح إن أي حد يمتلك أو يفكر يمتلك الحيوانات الخطرة اللي ذكرها القانون ده لازم يحصل على ترخيص بشكل رسمي. واللائحة التنفيذية حددت مهلة سنة من صدورها، يعني حتى 19 مايو 2026، لكل اللي عندهم حيوانات خطرة لازم يبلغوا الجهات المختصة ويقوموا بتوثيق أوضاعهم، وإلا هيكونوا معرضين للمساءلة القانونية. واللي عنده حيوانات لا ينطبق عليها شروط الترخيص بيتم تسليمها للهيئة العامة للخدمات البيطرية خلال شهر واحد من تاريخ العمل باللائحة التنفيذية لهذا القانون. باختصار القانون بيقول مفيش حاجة اسمها تربية حيوان خطر أو كلب بدون ترخيص. القانون واللائحة التنفيذية سمحوا بتربية أنواع معينة من الكلاب برسوم ترخيص أقل من الكلاب الخطرة، زي مثلا لابرادور، مالينو، جاك روسيل وغيرهم. والكلاب دي لازم تكون مسجلة في الهيئة العامة للخدمات البيطرية وتسلم علامة تعريفية عليها كود خاص بتكون معلقة في الرقبة بشكل دائم. وكمان لازم يكون اللي يمشي بالكلب أو الحيوان الخطر فوق 18 سنة ويلتزم بوضع كمامة وسلسلة في الأماكن العامة لضمان السلامة. أما عن العقوبات فالقانون مع اللائحة التنفيذية وضع عقوبات واضحة وشديدة. يعني مثلا أبسط العقوبات في القانون ده غرامة بتبدأ من 10,000 جنيه وتصل إلى 500,000 جنيه. ونفس العقوبة دي هيتم تطبيقها على أي حد يحرض كلبه إنه يهجم على شخص في الشارع أو يخليه يجري وراه، أو حتى لو سابه وما ردهوش حتى لو ما حصلش ضرر. ده يا جماعة والله اللي منصوص عليه في القانون. لو حصل أذى أو خطر على الناس أو ممتلكات، القانون هنا بيفرض حبس مدة لا تقل عن 3 شهور، وغرامة ممكن توصل لمليون جنيه. أما إذا الكلب أو الحيوان تسبب في عاهة مستديمة أو وفاة، العقوبة هنا ممكن تكون السجن المشدد لمدة لا تقل عن 10 سنوات أو المؤبد لو هناك سبق إصرار وترصد للمجني عليه، ولا يقل المؤبد عن 15 سنة ولا يزيد عن 20 سنة. اللائحة التنفيذية أتاحت في بعض الحالات التصالح بشرط إزالة المخالفة وعدم وقوع أذى أو وفاة، لكن هذا التصالح مش شامل لكل الحالات. رسالتي لكل واحد بيربي حيوان خطر أو حتى بيفكر في تربية الحيوانات دي: يا جماعة الحيوانات ديت ليها أماكن ومش ممكن تتربى في عمارات أو شوارع مزدحمة. وجود كلب شرس أو حيوان مفترس وسط الناس بيخليهم دايما خايفين، وده ممكن يسبب مشاكل كتيرة جدا خصوصا للأطفال والنساء. مسؤوليتك مش بس تجاه الحيوان لكن كمان تجاه سلامة كل اللي حواليك. حضرتك لازم تلتزم بالقانون واللائحة التنفيذية عشان تحمي نفسك ولا تتعرض للمساءلة القانونية. بالغ تحياتي، ونتمنى نكون أضفنا لمعرفة حضراتكم قيمة، فالمعرفة حق للجميع، ونهديه لكم بكل حب ورغبة صادقة في أن تكونوا دائما في أمان.